سلام جواهر أميرة، وش راكم؟ إن شاء الله راكم بخير وأموركم كلها تمام. اليوم وصفتنا لليوم وصفة خضار صينية في الفرن أو راتاتوي. وصفة جد جد سهلة وبنينة بنينة بنينة، ترافقيها مع أي أطباق اللي انتي تكوني عاملتها، دجاج، لحم، سمك، مشويات. فعلا بنينة، وطريقة كيفية طريقة تحضيرها سهلة جدا جدا. اختاري الخضار اللي حبيتيها. أنا اليوم اخترت البطاطا والكوسة والفلافل، وأكيد البصل والطماطم والثوم و... ويلا خلونا نشوف الوصفة الشهية. نبدأ على بركة الله. هذه صينية حندخلها للفرن. عندي هنا 4 حبات طماطم متوسطين، غسلتهم جيدا وحن كيف يقولوا حنبرشهم او يعني نفرمهم على ايدي. سبحان الله، كل طريقة طهي او تقطيع خضار حتعطيكي نكهة مغايرة في الطبخ. صدقوني انا نجرب مرات نطحن الطماطم تطلع لي الاكلة طعمها ثاني، نبرشها نعملها في الفود بروسيسور كل مرة يعني تختلف نكهة الاكل. هنا خلاص عملت الطماطم تاعي. هنا عندي تقريبا الى 7 إلى 8 فصوص ثوم، كمان ايضا فرمتهم بالشكل هذا. نحط قليل من الملح، نحط توم غبرة زيادة شوية فقط. أنا نحب نستخدم التوم الفريش والباودر. قليل من الفلفل الأسود، قليل من البابريكا. إذا حبيتي يعني بابريكا حلوة أو حارة استخدمي الحارة كمان، ولكن أنا اكتفيت إلا بالبابريكا الحلوة. تقريبا ملعقة صغيرة مليانة بابريكا حلوة، وقليل من زيت الزيتون. خلطوا كل المقادير جيدا بسباتشولا بهذا الشكل، يعني إلى حد ما تندمج العناصر ويدوب الملح. ونبدأ هنا بتقطيع الخضار هنا يعني أنا حنعملها شكل طولي، يعني حتى البطاطا شوفوا ما قصيتهاش بالعرض، قصيتها بالطول عشان لما نشكل الراتاتوي تاعي يكون يعني في الصينية تكون متناسقة. إذا كانت الكوسة كبيرة كما احنا في الجزائر عندنا مرات الكوسة تكون كبيرة، فعمليها دوائر، والبطاطا عمليها دوائر. هنا عندي 3 حبات بصل متوسطة، قطعتهم إلى شرائح بهذا الشكل. وأيضا الفلفل الحلو الأحمر أو الأصفر أو الأخضر كما حبيتوا. نشيل نص كمية الطماطم، صلصة الطماطم هذه اللي عملناها، ونخلي نص تحت ونص يعني حنعمله فوق الخضار. انا تعجبني الصينيه هذه كلها فريش، يعني ما فيهاش صلصه طماطم، ما فيهاش نكهات اخرى، ما فيهاش تشيز، يعني تحسي كل الخضار، نكهه الخضار تحسيها تستطعميها، خاصه لمحبي الخضار واللي حابوا يحافظوا على نظام غذائي متوازن. اشياء كيما هذه فعلا فعلا بنينه لذيذه وسهله وتعجبكم ان شاء الله. هنا عندي شويه من الفلفل الحار، وزعته على البصل بهذا الشكل. ونبدأ في ترتيب الكوسة والبطاطا، يعني تحطي حبتين كوسة حبة بطاطا، ترتبيها الأمر يعني تنسيقك انت، يعني ما أنا مجرد فكرة وانت تطبقيها. ونلففها بهذا الشكل. صراحة طلعت بنينة بنينة هذه الأكلة، عجبوهم أولادي يعني كخضار، يعني فعلا نالت إعجابهم. خلاص نحط فلافل حمراء فوق الخضار بهذا الشكل. وباقي الصلصة حنحطها أيضا كمان، نملح عفوا نملح كمان شوية البطاطا والكوسة لأنه عارفين احنا ما ملحناهم. وحنضيف شوية من البهار العثماني أو أي بهار انتي عندك، استخدميها كاري، راس الحانوت، يعني البهار اللي انت يعني متوفر عندك في البيت اعمليها. ما عندكش حتى ما تحطيلاش اي بهار، لحالها تطلع كما يقولوها بنينة وزاكية. حطيت باقي صلصة وتقريبا شوية مية، حطيتهم وزعتهم على الجوانب بهذا الشكل. ونزيد كمية وفيرة من زيت الزيتون، تقريبا ربع أو نص كوب من زيت الزيتون، وخلاص صارت جاهزة عنا. ندخلها على فرن حار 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 جدا لمدة تقريبا 50 إلى 45 دقيقة.
هنا عندي ورق الزبدة، شفتوا كيفاش كرفشته بإيدي وحطيته تحت المية وفتحته. فعلا حيطلع الأكل مشوي بالطريقة هذه، الفكرة هذه. الأكل حيطلع عندكم مشوي، يعني ما هو شيء ما تعرقش ويعني كان في مية نازلة منه، لا، حيكون مشوي، يعني صينية تكون محمرة مسبكة بطريقة رائعة جدا. أنا نسيت هنا إضافة ورق الغار أو الرند، ورقات فقط بسيطة، نسيت ما ضفتهم في البداية، حطيتهم داخل الصينية وسكرت عليها. ويعني حاولوا انكم تجربوا هذه الوصفة تبع ورق الزبدة، يعني تكرمشوه بين ايديكم وتحطوهم تحت المية وتغطيوا بهم الصينية. خلاص خلصت الصينية تاعي، تقريبا اخذت مني صراحة ساعة في الفرن على 180 درجة. تسبكت كل الخضار، نزلت المية تاعها وصارت بنينة بنينة، يعني دخلت كيفاش يقولوا النكهات في بعضها. البصل اللي تحت خطير جدا، يعني أخذ كل نكهة الطماطم والبطاطا والكوسة. زينتها بقليل من الكزبرة والبقدونس على وجه الصينية كلون وكديكور وكطعم أيضا. وصارت عندي أحلى صينية خضار أو راتاتوي. نقدمه لكم من جواهر أميرة. اعتمدوا الوصفة هذه، عملوها بأي خضار عندكم، بالكوسة، بالبيدنجال، يعني تفننوا في الخضار اللي انتوا حابينها. شوفوا البطاطا دايبة دايبة جدا، يعني شوفوا كيفاش الطماطم هذيك، صلصة الطماطم هذيك خطيرة خطيرة جدا جدا جدا. ان شاء الله عجبكم الاطباق هذه. كما قلت لكم في بداية الفيديو، هي تعتبر صينية مرافقة، ترافقيها مع اي خضار، مع اي بروتين عندك، او صراحة تاكليها لحالها فقط. بنينة بنينة بزاف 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 بزاف. جربوها تحبوها، خاصة في رمضان. تعملي صينية كما هذه وترافقيها مع رز، مع شوية دجاج مشوي أو سمك أو يعني أسياخ أو أي حاجة أي حاجة، ويكون عندك أحلى سفرة من أفكار جواهر. أكيد نحبكم بزاف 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 بزاف، والكلمة المشهورة مني ليكم قلب كبير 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 من جواهر أميرة لحبايبها. جواهر أميرة. ونشوفكم ترقبوا الفيديو اللي بعد الفيديو هذا. سمك خطير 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 جدا جدا. شفتوا شغل المطاعم؟ حنزل لكم فيديو إن شاء الله بعد الفيديو هذا. مع السلامة.